بابا أنا عايز أكبر. طب ما تكبر. القصيدة عمرها ما كانتش يبني مين هيكبر ولا يصغر. القصيدة إنك أنت لما تكبر رح تلاقي المر جوا الحلو مهما تحط سكر، والكلام اللي حفظته في دنيتك ما بقاش يعبر. هتكتشف إن القمر أصلا مش أبيض، وإن نهر النيل معكر، واللي رسم القلب غشك لما عملوا دايرتين وملون أحمر، واللي قالك مصر عزبة حاكمها عسكر كان منافق، لأن ده أصلا معسكر. لما تكبر رح تلاقي الكذب جوا كتاب تاريخ، رح تشوف راجل ضلالي بس بينادوه يا شيخ، رح يطلع ألف شطحة وتلقى منه فتوى واضحة إن عيد الأضحى مش للحمة أصلا للفسيخ، واللي بيقولوا إحنا أهلك قتلوا عمك حبسوا خالك، هم دول اللي بفسادهم باعوا أرضك سرقوا مالك، هم اللي عيالهم بكرة هتحارب عيالك، اوعى تسمع يا ابني منهم اوعى تديهم ودانك. كنت زيك، لو كبير مرة نصحني كنت اقول له روح يا عم، فاوعى تستهون كلامي والنصيحة احفظها صم، لما تلقى نخبة ابعد دول طريقهم ويل وهم، اما لو عسكر هيوعد اعرف ان اخرها دم، لما هيقولك ده غالي اعرف انه شيء رخيص، واما يذكر لك مناضل تعرف انه كان خسيس، واما هيقولك ده خاين اعرف ان انضف رئيس، واما كدبه يبقى فاجر تعرف ان امه لميس. الخلاصة رح يقولك انك انت نور عينيه وامله وحياته، رح يحاول يقنعك ان اللي مليين السجون ولا اللي ماتوا كانوا عايزين الخراب يملى البلد ويضيع شتاته، راح يحاول يشتري سكاتك بشاشته وسماعاته. اوعى تسكت الا لما تسمع انت صوت سكاته. يلا اكبر.